أسوأ حاجة في التخصص هذا؟ كاين des risques، كاين امراض ينتقلوا من الحيوان للانسان، كاين des maladies mortelles، قاتله، تقدر تسمى risque على حياتك تموت وما تعطيلوش اهميه. par exemple خدش صغير ما تعطيلوش تاع une importance كبيره، après quelques jours راح تتعرض اعراض، يكون عندك اعراض تاع la contagiosité تاع هذاك المرض اللي راح تفينيه بالموت، ما عندوش دواء اللي هو الكلب la rage. حنا عندنا ال vaccin، mais ال vaccin مش راح تقيك 100%. تسمى اليوم راك قادر خدام، غدوه راك قادر ميت. ربي يرحمك. Meilleure حاجة في هذا ال domaine؟ Bon، الحاجة المليحه في هذا ال domaine c'est que ما فيهش la routine. تسمى اليوم راك تخدم في un cas، غدوه يجيك un autre cas، خلاص غير غدوه يجيك un autre cas اللي ماش تعرف وما تعرفو jamais فات عليك. ديما راح يكون عندك الشغف في هذا ال domaine، راك déjà toujours حاب، toujours كاين جديد، ما تكرهش. هذه هي الحاجة المليحه في ال domaine. وشنو هي اسوء حاجة فاتت عليك ولا les cas اللي فاتوا عليكم؟